واحد لان البلاد اللي كتهجرك وانت مازال صغير، هلا يرجعني لقحبات ما c'est trop tard. دابا اللي عطا الله عطاه، عاد حنا نبقاو ترجعين هي العقلية الزرقاء اللور. اللي عطا الله عطاه. ولكن شنو ذنب البلاد؟ شنو ذنب البلاد؟ هذا دعاء ديال واحد النبي، اسمعيني: اللهم اخرجنا منها فإن عدنا فنحن ظالمون. اللهم اخرجنا منها فإن عدنا فنحن ظالمون. message واضح، هذا دعاء ديال واحد النبي كان كيقول الله يا ربي تخرجني من هذه البلاد وإلا رجعت راني ظالم. c'est tout، دعاء ديال النبي. OK، اللهم امين. ولكن الارض شنو ذنبها؟ الارض ما دارت والو، الارض ارض ما دارت والو، واش فهمتي؟ مشكل ماشي في الارض. ولكن انا مشكل غتمشي لديك الارض غتلقاي فيها ناس اللي هما وسخوا هذيك الارض. نجلاء، هذيك الارض راه نولي نعاودها لك، هذيك الارض ما دارت والو، والدينا ما داروا والو، حاشا لله، جدودنا ما داروا والو، والارض ما دارت والو. هاد الكنس هذا اللي طالع اللي ما كيحشمو ما كيرمشو، هاد الكنس اللي ولا كيشوف المراة كبيرة وكي كيكريسيها وكيغتصبها، هاد الكنس اللي ما بقاو كيخافوا لا من ربي ولا من مراة كبيرة ولا من الملائكة ولا والحمار وحواوه وذبحوه وكلاوه. خليني عليك تبقى تعصب. حمارة اقسم بالله حواوها كتبهم، اقسم بالله حواوها كتبهم. ومنين سالوا بالحمارة، شنو داروا؟ منين نعسوا معاها شنو داروا؟ شوف الشيطان جالسين ولاد القحاب بثلاثة بيهم، شوف شي غيقول لهم الشيطان. OK، لان الشيطان خورهم بثلاثة. الشيطان باش يقول لهم الى عند القحبات امكم القلاوي، البحر امامكم والعدو وراءكم. اش قال لهم الشيطان؟ شدوا الحماره واحد. شوفي الفعايل ديال ولاد القحاب. واحد طلع فوق منها والاخر شادها من راسها مسكينه وهي كتغوت، واحد مبرونشي لها ال prise في البوطاغاز صحة. OK، وهذاك هذاك اللي شاد الراس شنو داير؟ كيعذب فيها مسكينه، شادها من الطواصه ديالها، يعني تخيلوا شادها من الراس الكورده، وفي نفس الوقت كيجبد على الطواصه ديالها، والطواصه ديالها راه تقد، راه بحال اللي كندير لك هاكا، فهمتي؟ الطواصه ديالها وكشدات امو مركلات الاخر شنو دار؟ ما غاتقدش تشدو لان هو معذبها بحال داير لها هو وطلع حرام. جاب الطواصه من هاك وجابد العنق من هاك وشادهم بجوج. سمعيني، الاخر شنو دار؟ طلع من فوق منها مبرونشي لها ال prise في البوطاغاز. الاخر اش يدير؟ الاخر ومكتفين الحماره مسكينه من اللور باش ما تركلهمش. الاخر برونشا لها في السفلي المدلي، والاخر برونشا لها في البوطاغاز. OK، منين سالا واحد فيهم ولاو بدلو باش يطلقوا الحماره، والملائكة كتشوف وربي كيشوف. شنو داروا؟ قولي شنو يديروا؟ غيخويو عليها l'essence. ويلي استغفر الله العظيم. هي حيه وهما كيذبحوا فيها والعافية شاخده. مرض هادو. واش هادو قوم؟ واش هادو بشر؟ هادو كنشدوهم كنشعلو تا هما العافية ورماو حيوان. ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك في يوم الحشر كل الحيوانات ينسفها ربي نسفا إلا الحيوانات اللي غادي تقول له يا ربي هذا، جميع الحيوانات، ويقول الإنسان يا ليتني كنت ترابا. يوم القيامة من غيشوف البشر الحيوانات كيرجع تراب، غيبقى يطلب من الله حتى هو يرجع تراب وما يتحاسبش في المحكمة. OK، ولكن كاين شي حيوانات ما غيرجعوش تراب. علاش؟ بحال هاد الحماره مسكينه اللي داروا لها الكارثة. واحد النهار في 2013 الاول نهار كنلقى الكلبة هادي، شتي الكلبة كي دايرة، الكلبة دايرة هكا، الفم ديال الكلبة داير هكا. تخيلي مزيان هاد البلاصة غيطيرها راه واحد بالسيف. تفرج ولا خرج تقود، شمن فقيس من زبي، خرج حنا ما عندناش مع داك صحاب اللحي. خرج تقود، خرج بلا ما تمرضني بالسكر ديالك. فقي غير اللي قرا القران فقي. ايوا نهضر على طبون اختك باش ما نكونش انا بقي. عرفتي كون شعلوا العافية ورماو الحمر تاع بوهم في هذيك العافية وتحرقوا. اش كنقولوا؟ عطينا ايه قال لك فقي. وكان دابا هضرت لك على الطبون ديال اختك، شنو غتقول؟ غتقول clochard ما مربيش. كيما درنا مع الربانية ديال الله، ديال استغفر الله، ديال القحبات امكم، كرهتونا في الارض، كرهتونا في الراسه ديالكم. انا كنقولها من قلبي، وهاد الخير شاهد عليا. الا علاش بعض المرات كنقول لكم بلا ما تجبدوا عليا المغرب، لانني حاقد على هاد الكنس واحد الحقد اللي ما يمكن لكمش تصوروا. واخا بعض المرات كننسى وكنقول الله ينعل الشيطان، ولكن ولاد القحاب ما كيخليوكش. كنعيان حتى نقول الطبون موم هذا راه live قاوري، غير سيروا تقودوا، ما عندي ما ندير بكم. يقول لك بغيت نتوب وما خلاونيش العرب. لا هذا يقدر يكون ملحد ولا يكون. شوف يوم القيامة ربي ملي غيقول لي شنو السبب ديالك ديال الجهل، غنقول له هادو ولاد القحاب، غنقول له هادو ولاد القحاب، واخا بعدنا عليهم، واخا تفارقنا منهم، ولكن راه كاين الملاحدة وكاين شتي الدود، شتي الدود ها ما كيتفرقش من الدود ديالو. a commencé هاد التسويف، سير يا ولد القحبه اش غتبعني انايا، commencé هاد التسويف، سير يا ولد القحبه ما لقيتيش شكون اللي يتبع. صحابك انا ناعس هنايا صافي bloqué وهنا الوقت. تا هادو راه واحد الكنس، يا العيوذ بالله، يا العيوذ بالله من شر ما خلق، من شر ما خلق. السكر يجيبوه لبنادم قبل الوقت، اي حاجة فهمتي. الحقره هما مواليها، الشوهه هما مواليها، فضايح هما مواليها. بحال هذا شوف داير ليا abonné ما حط تصويره. علاش دير ليا abonné؟ علاش دير ليا abonné؟ ما حط تصويره، ما حط تقلوه. يا مال طبون مكم ما بغيتوش تزيدوا لقدام، خليتونا نسبوه. ما حط تصويره، ما حط تقلوه، غير بحال الحمير هايجين وداير ليا abonné. سير خرج تقود، ما ديرليش abonné. حنا راه ماشي متريكت les abonnés. قود لا انت ولا داك abonné ديالك ديال الزبي، غير قود. انا كاع تفرجوا فيا، غير قودوا. يعني دير مو العقلية موسخه، غير يمشي يقود من هنايا. شوف كونطات مزورين، شوف على بصار الجهل يجيبوه لك هاد القوم هادو، الجهل يجيبوه لك، ما يخليوك تهضر باداب، ما يخليوك تهضر باحترام او والو، غير ولد وطلق، ولد وطلق، ولد. شوف شنو مسمي راسو هذا، الشمكار 2 جيجا. يلا الشمكار 2 جيجا. انا لا اسمح بهذو الاسماء في ال live ديالي، سمعتي؟ سير اخويا تفرج في شي لايفات واحد اخرين. راني عارفك هادي 6 السوايع وانت كتفرج فيا بداك السمية ديال الشمكار 2 جيجا. الله يرحم لك الوالدين، انا غنبلوكيك. تعرف علاش؟ حيت انا ما خصنيش الناس بحالك اللي داخلين عندي بهاد السميات. انا بلوكيتك. يلا اجي تا انت برا، زيد نصفيو تا انت. يلا شوف حفصة وجوفانا بلوكيو عليا ولاد القحاب اللي عندهم الكونطات مزورين. ما تخلي حتى شي ولد القحاب.